السلام عليكم. الوصفة اللي راح نقدمها لكم اليوم هي وصفة تقليدية جيجلية معروفين بها احنا في جيجل، اللي هي السكسو تاع الشعير. جيبوا ورقة وستيلو وقيدوا. شوفوا معايا الوصفة. في قدرة من الزيت، حبة بصل تكون مربية، ونقليو البصلة نتاعنا. عندي هنايا الكسكس تاع الشعير، غسلوه. بعد ما تقلات لي البصل، ربيت زوج حبات نتاع الطماطم، ضيفوا لهم الثوم، ضيفتوها نصف ملعقة صغيرة من الطماطم المصبره. وبالنسبة للتوابل، نستعملوا ملح، فلفل اسود، وشوية برك تاع الكمون. هما التوابل اللي نستعملوهم في السكسو بالحوت. نمرقو بالماء يكون ساخن وما بزاف. من بعد ما نشري الكسكس، نحطلو الزيت وخدموه مليح بيديكم. ما تنساوش تملحوه، حطوه يفور. ودرك نحطو البطاطا، السردين، الزيتون، نحيدو السلسلة نتاعو. بعد ما فار لي الكسكس، نحطولو الماء وخليوه لكم البطاطا ونرميو السردين نتاعنا. يكون معمر. هنايا راح نحطلو زيت الزيتون، وفي الاخير نرميو حبة فلفل حار. كنت نقيد في الوصفة الساعة بقيت مليح ولا درتها مش زيت الزيتون. هذا هو السكسو بالسردين، وبعد ما حطيت التقديم.